صح، قول لي خاطري و même تنجم تعطيني رايك في هذه. غادي على بالك مهدي محمد عندها الضحكة، عرفتك تهضر. الزوجة تاعك ثاني. باين تبي يشنفوا عليك. ولا خاطرني كاين toujours في العائلة، مانيش عارف انا تصرالي، مانيش عارف الا تصرا لكم انتم ثاني، نشوفوا هكا في عرس ولا في عيد ولا وحده ما تعقلهاش، مرت عمك ولا ما تعقلهاش، تبدل je sais pas، تولي حاجة واحدة اخرى، مستيكيا هكا، maquillage، coiffure وكاع، لابسه قفطان وكاع، تشوفها جاية من البعيد جاية تسلم عليك، تقول شكون هذه اللي شايفتها؟ لا، parce que انت يا موالف تروح عند جداتك ولا تشوفها مخسره، وهذاك النهار تشوفها شابه، تغيدك تقول على هذه ماشي هكا كل يوم، شا صاري لها؟ علاش تقدر تكون شابه تما هذه؟ est-ce que انت ما عندك هكا وحده في la famille حمبوك غير قولي؟ تجي par exemple تكون في العرس، par exemple تقدر تكون في العرس تجي عندك تقول لك مرت جلالي ما عقلتني. خاطره قالت لي قعدت نرقص هكا، هي ديروا هكا ديك تاع هكا نرقصوا، قالت لي مرت جلالي انا حتى عاود زواج هو غير هي. جلالي حتى عاود زوج هو غير مرتها دارت شوية l'enduit، كانت دايرة étalonnage الوجه، كتبيع étalonné. خاساني، هل تهاون المرأة؟ المرأة قتلتوها جزائر غير تهاون، مسكينة المرأة، مسكينة محقورة أنا في الجزائر مسكينة. هل تهاون المرأة بالحفاظ على نفسها هو اللي يدفع زوجها يروح يشوف امرأة ثانية برا؟ هذه يشوفوا تهاون ولا ما تهاونش، يتزوج مع جولي يشوف. والله لا انت هو اللي قلت الصح ولا انجلينا جولي. كاتي بيري يتزوج بها تشوف ويشوف على بالك يشوف في وحده اقل من مرته. هذه اللي ما فهمناهاش. وكاع اللي يخدع مرته يخدع اقل من وحده. بصح قلنا علاه حنا سالنا كاع الاطباء النفساني. انا نقول الاطباء النفساني هكا مساكين حنا هكا صايب، هذه هي. انت ما تشوفش باين. انت تشوف اكثر منا تطروادي تدير لك دوادر. انا des fois ننسى بلي مرتي راهي معايا، ندير هاك. قال لك ننسى بلي مرتي راهي معايا. من ندير هكا نعرف بلي راهي حدايا نلعبها نحك. غادي اليوم ما تقدرش تهضر استاذ. معليش نضحك اليوم. اليوم ما غاديش تقدر تهضر. نهضر مع مرتي هكا. عجبتك؟ ها؟ يمشي.